اهلا وسهلا ومرحبا. صيفطت لي واحد السيدة message، قالت لي: دنيا، قلتي في شهر 9 غادي نرجع active معاكم. ايوا اختي، ان شاء الله غنبدا نلونسي لكم فيديوهات في شهر 9 ان شاء الله باذن الرحمن. الله يقدرني والله يعاونني اختي. واخا كنقول البنات راكم عارفين، والله اخواتاتي تا الدرك ما كيبقاش ليا الوقت، والله الوليدات، الشقا، الدار، خدمه، تيبقاش ليا الوقت بحال المونتاج وداك الشيء. المهم ما علينا، غنشارك معكم الروتين ديال النهار الاخر، النهار اللي قبل من الاخر، النهار اللي قبل من الاخر. دابا حنا باقيين في المغرب، تبارك الله ما شاء الله. النهار اللي قبل من الاخر، غدا ان شاء الله غنمشي نشدو الطريق. هاد النهار هذا شنو كيفاش غادي يدوز عندنا؟ اول حاجة نضنا فطرنا، الحمد لله والشكر لله. جينا للدار ديال سيدي رحال، هزيت واحد المويبلي. كبور كينقر عليا، كيغوت من الصباح، هو كينقر بزز بزز بزز. راكم عارفين ان كيدهن العظيم يا عيالات، لا بغينا الحاجة وحرمنا على الحاجة نوصلوا لها، نديروها. المهم البنات، شوفوا وجهي بعدا، راه باقي شاد فيا ال bronzage ديال البحر. اللي ديت تا هما شوفوا كذلك ومثال باقي شاد فيا البنات ال bronzage. المهم ما علينا، جينا بالنقير وغادي ساكتين، الحمد لله. بالاخر سكت. سكت بعد. سكتي بعد، الحمد لله. المهم علاش غنقول لكم علاش البنات، وقولوا واش عندي الحق ولا ما عنديش الحق. كتبوا لي اختي في الكومنتيرات. دابا انايا هنا في الدار ديال سيدي رحال، خدينا الدار ديال البحر، عندنا واحد المويبلي غزال هكايا بالذهبي وداكشي بالمراية ديالو. المراية ديالو والله ما بقيت لقيتها لا في القريعه لا ما بقيتش لقيت هذيك المرايه. وقلت ليها انت وبدلنا عاودنا خدينا مويبلي ديال الصبابط. قلت لها انت خالد، هذا راه غنديه نديه معايا للصباليون. قال لك لا والو، الناس يجيبوا من الصباليون للمغرب وانت باغا تهزي من المغرب دي الصباليون. قلت لها ويلي اخويا ويلي، تبت شويه، الناس راه كيهزوا من المغرب وكيديو الصباليون، الصالونات كدايرين وكيعاملين هادي الديكورات راه كنجيبوهم من المغرب. ايوا بزز بزز بداك النقير ديالو بزز تا جا. ايوا صافي، طفينا الضواو، سدينا الماء، طفينا الضواو وهبطنا الريدوات وداك الشيء. من بعد راه غترجع على ديك الساعة ماما. ايوا صافي، هادشي اللي كاين اخواتاتي. دابا لقيتونا في دار بوعزه، ها هو الزينه. دابا نهبط دابا نوريكم المويب اللي راه درتو نيت، درنا فوق السقف، درنا فوق السقف ديال الطوموبيل. دابا حنا في دار بوعزه. واش خالد غادي يهبط هنايا؟ غتهبط تاخذ شي حاجة هنا؟ Si. منين؟ كاريفور. كاريفور. المهم بنات، في دار بوعزه، حنا في دار بوعزه كاريفور. باغي يهبط خالد، نهبطو ناخذ شي حاجة للدراري نديوها لهم معانا. درنا الماء في الفريغو، ناض مع الصباح دار الماء في الفريغو داكشي. المهم هانتوما معايا الغزال، هذا راه النهار اللي قبل من الاخر، حنا حتى الغدا ان شاء الله عرفتوا نشدو الطريق. النهار كيف ما غادي يدوز غنشاركو معاكم. الوليدات راه كاينين عند الوالده، الله يخليها ليا ويعطيها صحيحتها. غنمشيو شحال نتغداو عندها، قلت لها ديري لي واحد الماكلة كتعجبني. ايوا صافي، هادشي اللي كاين. يلا بنات، هانتوما معانا. صافي البنات، لقيتوني هبط هنا الكاريفور، خديت المناضه، خديت العصير للوليدات، خديت ليهم داكشي اللي غادي نحتاجو هكايا في الطريق، راكم عارفين. وصافي، ودابا localisation الوالده. ايوا يا اختي غير دخلنا وهي تسقي هاد القصيريه هادي، الله يعطيها صحيحتها يا ربي. واخا خالد ما كياكلش السفه هكا بالدجاج وداكشي، المهم دارت لي هو داكشي ديالو، دارت لينا حنا السفه حيت انا مشهياها اسيه اسراء كنا باغينا. صافي، من بعد البنات كلينا السفه بالدجاج. ايوا خرجنا اختي مشينا لاناسي، نقشت انا واسيتا وبقينا باركين مجمعين مع هاد العيالات. واحد السيدة مسكينه مفرشه، يعني الاخوات اللي كيكونوا مفرشين هكا الفراشة وكيبيعوا، بقيت باركه مجمعة معاهم البنات. عرفتوا اجواء غزاله قسما بالله. خدينا القليه مع بعضياتنا، كلينا القليه. عرفتي نعز ليا التجمعات والله، هكايا الناس كتعرفي واش كتجمعي معاهم. عا واحد الحاجة البنات، هاد الناس اللي كيكونوا مفرشين الفراشة راه كيضربوا بساكن واحد التماره كثار منا حنا اللي كيكونوا عندنا les boutiques. عندكم صحاب السوق راه كاملين مساكن كيضربوا تماره، تقداو من عندهم وما تشحفوهم ما حتى شي حاجة والله. والله ييسر ليهم ولينا وجميع المسلمين. وتقدينا كاع داكشي اللي كان باقي خاصنا كامل. وانا كنجري، ديري ايدك هكا، ديري ايدك اسيا. مشينا نقاشنا دابا شحال الساعه؟ شوفي شحال الساعة. مشينا نقاشنا دابا 9. يحيى قال لك باغي خبيزه ديال الدجاجة saucisse. نقول لكم شوف اش خلى خزب ديالها ورا. صراحة عندهم داكشي زوين الصراحه. المهم ما علينا، مشيت شريت طاجين، شريت طباصل، ولكن داكشي بنات راه تغلف ياك. كلشي تغلف. هاهي التقضيه هنا. المهم حتى الاخر لحظة وبديت نجري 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 صراحة الله. غدا باغا ناخذ معايا واحد شوية ديال اللفت، وناخذ هذا، ناخذ شوية ديال اللفت وشوية ديال السلاوي باش نديهم معايا تاهم. ايوا دابا كان بانت بيا بصحة الحنه. عرفتي فاش وصلنا لقينا راه شفتو دارت لينا ماما السفه بالدجاج، مع طلبت قلت لها ماما دير لنا السفه بالدجاج كتعجبني. كلينا السفه، استرحنا، تكينا شويه، ديك 5:30 6 خرجنا. خرجت انا واسيا بوحدنا. مشينا خدات اسيا بيجامه، خدات الاسراء بيجامه حتى هي. خديت هذوك الطباصل الذهبيين اللي خارجين دابا، خديت طاجين، خديت الخوخ دانونا، دانونا الخوخ دانونا، واعر الخوخ دانونا حلو. صافي شنو اخر خدينا؟ اسيا الكرموس. اش كيقولوا لي داك الكرموس؟ ماشي كرموس هنديه، الاخر الباكور، كنقولوا ليه الباكور كرموس. المهم ماشي ديال الشوك. ايوا صافي هادشي اللي كاين بنات. شوف كنقول لكم نوريكم في الحنان يا اختي، الحمد لله والشكر لله. ايوا عيط علينا السياحي قال لك فيه الجوع، قال لك جيبوا لي خبيزه خبيزه. ايوا وقف خالد دابا هنايا، طلبنا قلنا ليه اجي خالد هزنا، مع جينا حنا في الطاكسي ملي بغينا نرجعوا مع متقلين ومناقشين وهذا، قلنا ليه اجي خويا هزنا الله يرحم لك الوالدين، وجا هزنا. هادشي اللي كاين. ويحيى كيصوني عليا دابا حاليا حيتاش باغي، والله الا كيصوني حيتاش باغي هذه الخبيزه. ايوا هادشي اللي كاين البنات. هذا اختي هكا داز. ندخل دابا نشرب كويس ديال اتاي، نغسل رجيلاتي بميها سخونة. انا اللي كنت باغا نصاوب شعري، المهم ال devis حيدته، كنت باغا نصاوب شعري، غنشوف الا بقى لي شي وقت نصاوب شعري، ما بقاش صافي بلاش، تمشي لداري نصاوب تصاوبوا ليا بنتي. وهذا ما كان الكبيدات الغزالات. هذا هو المويبلي اللي مشيت جبت وما غزالات ديالي. هكا داز نهاري. نتلاقاو ان شاء الله باذن الرحمن غدا نشدو الطريق ان شاء الله. هانتوما معايا، ما تبخلوش علينا البنات ب les likes. قولوا لي البنات كي جاكم هذا، واش زوين ولا ماشي زوين؟ غنلفو دابا خالد ان شاء الله. قولوا لي البنات تبخلوش علينا من les likes، les commentaires ديالكم زوينين. هادو البنات راه كيجيو فيه هنايا planchettes، ديك الساعة ملي نركبهم غنوريهم ليكم. فيه هكايا الجوره صراحة زويون، غادي ينفعني انايا في الصباليو. ايوا اختي زيادة الخير خيرين، صافي شرينا واحد ناخذ هذا. وانا اصلا الحيط عندي في الصبليون عندي فيه نيت الذهبي، كان رخموا لي خويا، رخموا لي بالذهبي، ديك الساعة نوريه لكم. المهم غزالات ديالي كان هذا هو الفيديو ديال اليوم. نتمنى نكون خفيفة ظريفة على قلبكم، ونتمنى غزالات ديالي تشجعوني باش اختي نبداو اختي في الروتينات والطاقة الايجابية والحماس، ونشجعوا بعضياتنا كيف ما دائما دائما دائما.